حيت كنقصك والله ما كاين ما احسن من l'hôtel. انك تاخذ l'hôtel، الفطور ديالو فيه كلشي نتاعو، بالفطور ديالو نتوما كتشوفوا الدوش، كلشي داكشي نتاعو نقيقي، ما كاينش ما احسن. داك les appartements كنت دائما تناخذ les appartements كتكرا، كتقول appartement احسن كتمشي، ولكن دائما كنت كنتقابل تلقاهم موسخين. ملي كتلقى واحد مثلا داخل داك l'appartement تيخرج بحال هذيك العائله، وكتجي انت كتدخل كتنعس فوق داك الحوايج اللي نعس فيهم هما. عرفتي ملي كنخرج انا كيولي يجي الاخر ينعس فوق منه، حتى كيولي داكشي اللون ديالو كيتبدل داكشي اللي كتنعس فيه. علاش ما كتخرج ما كتلصقوش دير غير واحد ليزار، ازار ابيض، منين يخرجوا الناس نتوما خرجوا خلصوا واحد la femme de ménage، خلصوا حتى واحد 50 درهم ولا ما شحال، خلصوها تقاد لكم داكشي كامل في ساعة ولا ساعتين، ولا نتوما قادوه ولا حطوا لنا ليزار حنا نقاد نبدلوهم من راسنا. الا بقينا تعطلنا حطوا لنا ليزار ونبقاو نبدلوهم من راسنا. دائما كنلقاو ما خليت فين مشيت، مشيت للسعيديه، مشيت للرباط، مشيت مع بزاف نتاع المدن المغربية مشيت لهم، اللي مشيت لهم لقيت نفس الطريقه، كنلقاهم موسخين. ما فهمت واش كتنعسوا نتوما. نشوفكم هذاك الناس اللي تيكريو داك الديور، دخل انت هذاك الدار وقول واش انا نقدر نعس فيها، واش انت تقدر انك تنعس فيها. راه ماشي كما صحابكم كتقولوا دار فيها قهوة كيطلب اللوكس، ما كيطلبوا حتى حاجه، كنطلبوا داكشي يكون نقي. من دابا الفوق ما كاينش سميتو. شوفوا les appartements، من les appartements اللي ما بقى يكري كري في l'hôtel، ولا مشيتي l'appartement غير عول راسك دي واحد الشنطة معاك ومشي تشري لي زورا ديالك وشري كلشي وعاود غلف كلشي من الاول. انا خصك انت دير الخدمة اللي خصو يدير هو. ما فهمتش انا هادشي كيفاش دايرين له. والثمن ديال les appartements كيسحاب لهم الناس عندهم l'appartement راه ما شنو عندهم، راه لوطيلات راه نفس الثمن l'appartement بعض المرات رخيص. بحال مثلا هذا شحال داير؟ هذا داير تقريبا، هذا داير ب 60 اورو. باش داير؟ فيه الفطور، فيه الفطور، خذ شنو بغيتي الفطور على الاشكال والانواع، راه ما تاكل اللي بغيتي تاكل. خلاص الفوطات غير كتخرج كتجي كتلقاهم غسلوا كلشي، قادوا كلشي ولا جديد، حط لهم غير الساروت تضرب دوره كتجي كتلقى كلشي ولا جديد وكلشي تبدل وكلشي ولا عاوتاني نقي. في les appartements وتقاتل مع الشوف على la clim ما خدامش، الماء سخون بعد المرات تلقاه ما خدامش حتى حاجه، وكيديروها بالعاني في la clim. انا j'ai remarqué plusieurs fois بان في la clim كيديروا بالعاني وحق ما كاينش الغاز باش ما يخلصوش الثمن ديال la clim، باش كيجيو كيقولوا حنا الضو كيجي غالي. واش انا شغلي الضو كيجيك غالي؟ كيجيك غالي، راه كتحيد واحد 100 درهم ولا 200 درهم في النهار ديال la clim وخلصها. راك ملي كتكري لعباد الله راه كتكري لهم بالثمن تاع la clim، راه كتزيدوا على الاقل واحد 200 درهم غير ديال la clim بوحدها. واش غتجيك 120,000 ريال في الشهر تاع la clim اللي غتجيك؟ راه ماشي شغلي غالي، راني مخلصها. ملي تكون بوحدك ما ديرش la clim شغلك هذاك، يعني غير تكون داكشي، تكون شوية ديال الثقه، تكون شوية ديال النقا. ولكن على الشيطان كاع اللي عنده هذا ال message، كاع اي واحد عنده l'appartement تيكريها، شوف راسك في المراية وشوف داك l'appartement، راه ماشي كلاب حنا وماشي حيوان حنا. دير راسك بحال اللي انت غتنعس فيها وبحال شي خوك غينعس فيها. غير لي زربوي وحطوا لنا غير لي زربوي، شريهم ب 50 درهم ولا 40 درهم وحطهم حنا نبدلوهم من راسنا. شي حنا نبدلوهم راسنا اللي جلسنا مده طويلة، كل واحد يبدل لي زرا ديالو راسنا. والله تنبدلو من راسي، ما نعيطكش كاع، غير بعد مني. وني نعلو الشيطان. ما كنبغيش نهضر في هذه المواضيع. كتقولوا كتخسر البلاد، هذا ما عندوش علاقة بالسياحه، هادو غير مواطنين عاديين اللي عندهم les appartements كيبغيو انهم يصوروا صريف. وبغيتو تصوروا صريف الله يسهل عليكم، ولكن قدوا بالحاجه، ماشي انكم تحطوا داكشي موسخ. دخل شوف، دير راسك بحال انت غتكري appartement، ما بغيتش انا كدير انت اللي غتكري appartement، انت هو ال client، ودخل وشوف داكشي واش غيعجبك ولا ما.